دار الاهل يا دار، وين الاهل قليلي، يا صبر حيلوا عني، فرقاهم هدم حيلي، فرقاهم هدم حيلي. يا دار الاهل يا دار، وين الاهل قليلي، يا صبر حيلوا عني، فرقاهم هدم حيلي، فرقاهم حيلي. يا دار الاهل يا دار، يا دار الاهل يا دار، حزنان على فرقاهم شالوا وين قليلي، هن وين نلقاهم، هن وين نلقاهم، شالوا يا بلد عنك، شالوا يا بلد عنك، هن وين منواهم، وانا مدوهنه وابكي حرمه ومالي والي، وانا مدوهنه وابكي حرمه ومالي والي. قمت اصرخ واصيح بصوت، قمت اصرخ واصيح بصوت، علي دورهم ظلمه، شكثر خوان جت وياي، وهسه انا رجعت حرمه، وهسه انا رجعت حرمه. اخواني ومزيقه وجلدي، اخواني ومزيقه وجلدي، شفت الدور مظلمه، جاوبني الصدى بس عاد وين اهلك دي قليلي، جاوبني الصدى بس عاد وين اهليك دقيلي. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسنت. طيب الله انفاسك. احسنت يا حبيبي، تفضل جيب المايك وياك. خابره. احسنت يا حبيبي دكتور مهدي دغاخله، تفضل. ما شاء الله ما شاء الله. نبدا الدكتور مهدي لانه هو اخبر واحد بينا بالتراث الاهوازي. الله يخليك. حتى ناخذ التقييم الرئيسي من عنده. فاليوم يومك حبيبي حسين. هنا صوبي. حياك ابو علي. ما شاء الله ما شاء الله. حبيبي. هذا الصوت الحنون المليء بالعرب الحقيقة هواي تقرب للملا فاضل العيداني اللي هو يعني منشأ مدينة عبادان والمحمرة، وصوت معروف، وهذا النمط هو نمط أهوازي أصيل، وحتى الآن الأهوازيين يعني القصيدة عندهم والعزاء واللطم بهذا الشكل بهذه السرعة. الأغلب وخصوصا القدامى، ولو أن.